يوم القيامة، القنبلة الروسية التي ترعب الكوكب. معاهدات لحظر الأسلحة النووية، بروتوكولات واتفاقيات، منظمات تعنى بحظر الأسلحة الكيميائية والبيولوجية، وعقوبات أممية، والكثير من الخطوط الحمراء لحظر أسلحة الدمار الشامل. هذه الموانع وغيرها لا تسري على القوى العالمية العظمى، فالولايات المتحدة الأمريكية وروسيا لهما الحصة الأكبر من الأسلحة النووية بنسبة بلغت 90% من عدد الرؤوس النووية حول العالم، منها 55 ألف رأس نووي تمتلكها روسيا التي دخلت النادي النووي في العام 1949، و70 ألفا تمتلكها الولايات المتحدة ذات الأقدمية. ولا تشكل الأرقام وحدها فارقا في هذه المعادلة، فروسيا تمتلك قنابل نووية بالغة الضخامة وبقدرات تدميرية مخيفة. نستعرض لكم في هذا الفيديو قنبلة يوم القيامة، أحد أخطر القنابل النووية الروسية. التسمية والإنتاج. في مارس آذار من عام 2018 أعلن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين عن مجموعة من الأسلحة النووية التي قاموا بتطويرها، من ضمنها كان توربيد بحري سريع للغاية وعابر للقارات، ضمن أسلحة الحالة السادسة حمل اسم يوم القيامة. ومن غير الصواب أن نفسر ما هو مفسر، فإطلاق تسمية يوم القيامة على هذه القنبلة يعني نهاية العالم. أما من الجانب العلمي، فإن القنبلة النووية محاطة بقشرة من معدن الكوبالت 59 الصلب، وعند انفجار القنبلة النووية تتحول ذرات هذا المعدن إلى كوبالت 60، وهو عنصر شديد الإشعاع، ومن الممكن أن يدوم تأثير وانتشار مثل هذا الانفجار لنحو 80 عاما، وهي مدة أكثر من كافية لإنهاء الحياة البشرية على كوكب الأرض. المواصفات. يحيط بتوربيد يوم القيامة هالة من السرية، ولم يكشف عنه سوى بعض المعلومات العامة التي أفصح عنها بوتين عند إعلانه لهذا السلاح، حيث من المفترض أن غواصة بوسيدون النووية، والتي لا تزال قيد التطوير، ستتسلح بتوربيدات يوم القيامة، وأن هذا التوربيد تبلغ ضعف أسرع التوربيدات الحالية، أي أنها ستبلغ 1600 كيلومتر في الساعة، وبمقدوره قطع مسافة غير محدودة، مما يجعله توربيدا عابرا للقارات والمحيطات. أهداف التصنيع. على الرغم من تملك روسيا لثاني أضخم ترسانة نووية في العالم وصواريخها العابرة للقارات والفضاء القادرة على حمل رؤوس نووية، إلا أن دولا عديدة تنافسها في هذه القدرات كالولايات المتحدة والصين وبريطانيا وفرنسا، إلا أن مساعيها للتفوق في هذه المنافسة دفعت بها لتطوير منظومتها النووية. كما لا يخفى على أحد مساعي روسيا في الهيمنة على الثالوث العسكري برا وبحرا وجوا، وأن تطويرها لهذا النوع من الأسلحة تحت الأرضية يهدف إلى دفع الأعداء لإعادة حساباتهم والتفكير مرارا وتكرارا بحجم الخسائر التي ستلحقهم في حال وقع أي اعتداء على روسيا أو تهديد لمصالحها. ومن الجانب المادي، فإن إعلان روسيا عن أسلحتها المتطورة والخطيرة يرفع من حصتها في سوق الأسلحة ويكسبها زبائن جددا، وبكل تأكيد ستندفع عشرات الدول إلى التحالف مع صاحبة اليد العليا في هذا المجال، مما يدر مليارات الدولارات سنويا على ثاني مصدر للأسلحة حول العالم. القدرة التدميرية. من المستبعد جدا نشوب حرب نووية مفتوحة، والمصنعون يدركون عواقب استخدام السلاح النووي، إلا أنه بكل تأكيد يرفع من تصنيف الدولة المالكة بحسب تطور أسلحتها النووية وأعدادها وقدراتها. ولكن ما هي النتائج الكارثية التي ستحصل لو استخدمت روسيا قنبلة يوم القيامة تحت أي ظرف من الظروف؟ بما أن القنبلة هي توربيد بحري، فإن أي انفجار لها تحت الماء
أو على ساحل ما سيؤدي إلى تشكيل موجات تسونامي عملاقة جدا قادرة على إغراق مدن ساحلية كبرى بشكل كامل كإسطنبول أو سيدني أو نيويورك أو هونغ كونغ. كما أن انفجار توربيد واحد قادر على تشكيل سحابات شديدة الإشعاع على مساحة كمساحة الولايات المتحدة الأمريكية وأجزاء من كندا والمكسيك، وجعل المنطقة تحت الخطر الإشعاعي لمدة 53 عاما. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بتطور الأسلحة النووية حول العالم؟ وهل من الممكن أن يتكرر سيناريو هيروشيما وناغازاكي من جديد؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.